طول ما أنت عايش في الحياة هتقع وتقوم وهتغلط وتتعلم من غلطك وهتخسر شوية وتكسب شوية، وده بقى السيناريو الطبيعي اللي بيحصل مع أي حد في الدنيا، ولكن الاختلاف الوحيد بين الناس بيكون في طريقة التعامل مع الظروف اللي زي دي. لذلك أنا النهارده هاقول لك على بعض القواعد اللي أنا اتعلمتها وأفادتني في حياتي بشكل كبير جدًا، واللي ممكن برضه تفرق معاك، فتابع معايا للنهاية لعلك تستفيد. والقاعدة الأولى بتقول: ما لا يُدرك كُلّه لا يُترك كُلّه، يعني اللي ما تقدرش تكسبه أو تحصل عليه كُلّه، حاول على الأقل تحصل على جزء منه، يعني على سبيل المثال لو أنت مش قادر تبطّل سجاير دلوقتي أجّلها عادي جدًا، بس بلاش تسيب الصلاة، أو لو مش قادر إنك تبعد عن الصُحبة السيئة، اوعى وإياك ثم إياك إنك تبطّل تحب الصالحين، أو على الأقل خالص تكون صالح بينك وبين نَفْسك، أو لو مرّيت بتجربة فاشلة مثلًا أكيد مليون في المِيّة التجربة الفاشلة دي أنت كسبت منها حاجات فادتك أو هتفيدك في حياتك بعد كده، فحاول بقدر استطاعتك إنك تاخد منها اللي يفيدك وينفعك وترمي اللي يضرك. والقاعدة التانية بتقول: أن تصل متأخرًا خير من ألا تصل أبدًا. يعني ببساطة لو أنت عندك هدف نفسك تحققه خلال سنة مثلًا، فده ما يمنعش إنك ممكن توصل له بعد سنتين أو حتى 3، فما توقفش حلمك ولا تتخلى عنه بحجة إنك مش فاضي أو ما عندكش وقت. والقاعدة التالتة بتقول: الاعتراف بالجهل وعدم المعرفة هو أولى خطواتك في طريقك للتعلم. يعني دايما خلي عندك ثقافة الاعتراف وتحمل المسؤولية، وبلاش في كل مشكلة بتواجهك تبدأ ترمي اللوم على غيرك. ما تكبرش، ودايما لما تغلط اعترف بغلطك، علشان اعترافك ده هو اللي هيخليك عندك القابلية انك تتعلم وتطور من نفسك. والقاعدة الرابعة بتقول: ركز دائما على أن تكون منتجا أكثر من تركيزك على أن تكون مشغولا. يعني وأنت في شغلك بلاش تكون بتأديه لمجرد إنه فرض عليك أو أنت بتشتغل لمجرد تضييع الوقت وخلاص، لا خليك دايما باصص للنتيجة اللي حضرتك هتحصل عليها لما تعمل شغلك ده على أكمل وجه. وطريقة التفكير دي هي اللي هتفتح لك فرص جديدة في شغلك وهتخليك تتقدم فيه أكتر. والقاعدة الخامسة بتقول: إذا كنت حقا ترغب في تحسين وضعك الحالي فعليك بالعمل على الشيء الوحيد الذي يمكنك التحكم فيه، وهو أنت. وده بمعنى إنك لو تعبان ماديًا أو مش لاقي شغل مثلًا، ابدأ طوّر من نفسك واتعلم مهارة أو حرفة جديدة تتقل بيها وزنك في سوق العمل شوية. أما بقى القاعدة رقم 6 فبتقول: ليس ما يحدث لك هو ما يؤلمك، ولكن مدى استجابتك لما يحدث لك هو السبب الحقيقي وراء شعورك بالألم. يعني على سبيل المثال لو حضرتك نفسيتك تعبت شوية أو اتخنقت، من المفروض إنك تغيّر جو مثلًا، أو تحاول إنك تختلط بالناس أكتر علشان مخّك ينشغل عن التفكير في اللي مضايقك، وأكيد لو عملت كده هتروق ولو بنسبة بسيطة. طيب لو حضرتك بقى استسلمت للحالة دي وانعزلت عن الناس وفضلت قاعد في أوضة ضلمة لوحدك، إيه اللي هيحصل؟ أكيد هتكتئب وهتتعب أكتر. فنصيحة مني بلاش تستسلم لأفكارك السلبية وتسمح لها تسيطر عليك. والقاعدة رقم 7 بقى والأخيرة بتقول: ازرع فكر تحصد عمل، ازرع عمل تحصد عادة، ازرع عادة تحصد شخصية، ازرع شخصية تحصد مستقبل. وده معناه بكل بساطة إن أفعالك امبارح هي اللي شكلت يومك النهاردة، وأفعالك النهاردة هي اللي هتشكل بكرة بتاعك. فركز كويس في طريقة تفكيرك ونميها وطورها، لأنها عامل أساسي من ضمن عوامل تشكيل مستقبلك. وفي النهاية بقى أحب أقولك إن الحاجة الوحيدة اللي عمرك ما هتندم عليها في حياتك هي التعلم وتطويرك من نفسك. وبرضه مهما كان عندك إدراك وخبرة ودراية، فحضرتك برضه جاهل بحاجات كتير جدًا حواليك، وطول ما أنت عايش هتتعلم، فما تبطّلش تتعلم، وأوعى في يوم من الأيام تتكبّر على أي معلومة بتتقال لك مهما كانت بسيطة. وبس كده، أتمنى أكون قدرت أفيدك. شكرًا ليكم، كان معكم عبد الله شرف.